these سديدين ونظفها بس إن شاء الله يا رب من كل مقروض الله دائما يوحد كلمة آمين. إذا مستمعينا وربما والتي تسبق عن بداية الاحتفال الرسمي بهذه الاحتفالية التي نعيشها اليوم الذكرى 35 لتأسيس هذا المجلس، مجلس التعاون دول الخليج العربية. نرى العديد ما شاء الله من أبناء الخليج وهم يتنقلون من مكان إلى مكان، وكل الذي طبعا من أجل إظهار هذا الحقيقة كما عودونا دائما الأمانة العامة دائما ما تفاجئنا وتقدم لنا الجديد وتخلق دائما لدينا الانبهار. احتفال ربما يقام هنا في هذا المكان الجليل، ايضا مشاركة الفرقة الموسيقية للشرطة بمملكة البحرين. تعتبر هذه الفرقة بوزارة التخلية بمملكة البحرين اقدم تنظيم موسيقي عسكري في الخليج العربي، ويرجع تاريخ انشائها الى عام 1929 حيث تكونت في تلك الفترة من 25 شابا بحرينيا. ويتولى قيادة هذه الفرقة منذ عام 1998 ميلادية اللواء الدكتور مبارك نجم مغرب. أصبح للفرقة حضور قوي متميز في مختلف الفعاليات الرسمية والأهلية، بل أصبح جزء من نجاح أي فعالية. قامت الفرقة حضورها دوليا ولها العديد من المشاركات مع الإدارات الدولية على سبيل المثال، على سبيل الذكر وليس الحصر، في انجلترا 3 مرات، وفي المانيا 3 مرات، وفي ايطاليا 2 مرات، وفي روسيا ايضا، ونالت اعجاب كل ما شاهدها من الجماهير والفرق الاجنبيه والجهات. ايضا من خلال الحديث عن الفرقه المتقوله بحظى بمملكه البحرين، احرزت المراكز الاولى كاحسن فرق في جميع المهرجانات الدوليه التي شاركت فيها، ولقد اصبحت مشاركة لتلك الفرقة الموسيقية للشرطة مطلوبة في مختلف المحافل الدولية. من جانب اخر شهدت الفرقة تطورا ونموا حيث تم انشاء فرق جديدة منها فرقة الجاز والاوركسترا البكري وفرقة الموسيقى العربية وفرقة اللاتين وفلامينغو، اضافة الكثير من البرامج والدورات التدريبية المحلية. نتحدث عن هذه الفرقة، فرقة الموسيقى للشرطة في مملكة البحرين الشقيقة. دائما هناك كثير من الإبداعات لدولنا الخليجية في مجالات متعددة، وأيضا الحديث يأخذنا إلى الفرقة الموسيقية لشارك اليوم في فترة جميلة، وننتظر المفاجأة الجميلة والإنتاج أيضا لجمهورنا الكريم. إذا تحدثنا ربما عن الفرق الموسيقية أيضا على مستوى دول مجلس التعاون، يعني يطيب لي أن أذكر أيضا موسيقى الأوركسترا السلطانية اللبنانية. نعم، أظهرت ربما في افتتاح النادي في قطر الاستاد اللي راح ان شاء الله يشهد كاس العالم عازفة الكمان العمانية طاهرة البلوشي، اظهرت العالم بالعزف المنفرد على آلة الكمان.